السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بجديد ومفيد فعل من التطبيقات، اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد. فعل من التطبيقات في القناة عندي اقدر ارافقك التطبيقات الحديثة اللي بتسهل عليك حياتك اليومية والتطبيقات الفيك وكمان التطبيقات الهاكر. النهارده ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد هو اسمه اعثر على انترنت واي فاي مجاني كابرون اب. التطبيق ده مساحته 5 ميجا و9 من 10، محمله اكتر من 5 مليون شخص. التطبيق ده خاص ب ان انت تقدر توصل لشبكة انترنت مجانية، وليس الغرض منه سرق شبكة واي فاي. التطبيق ده بيعرفك أقرب شبكة إنترنت أو أقرب شبكة واي فاي قريبة منك تكون مفتوحة، مش إن أنت تسرقها أو هو يجيب لك الباسورد بتاعها. لأن في ناس كتيرة بتخش على التطبيقات اللي زي كده وتبقى فاكرة إن التطبيق هيسرق ويفتح لي أي شبكة واي فاي أنا جنبيها. لأ، هو بيعرفك الشبكات المفتوحة زي الشبكات العامة، زي شبكة الإنترنت اللي بتكون مفتوحة في الشركات، في المصانع، في خطوط المترو بتاع الأنفاق، في محطة القطارات. حاجات زي كده كتيرة بتكون مفتوحة، أو عند شركات الاتصالات بيكون في إنترنت مفتوح. هو بيقدر يقول لك على أقرب شبكة ليك، ويقدر يقول لك المسافة بينك وبينها قد إيه، وتقدر تروح عندها وتقدر تفتح منها نت مجاني. فده الغرض من التطبيق وده فايدة التطبيق، وليس الغرض منه ان هو يسرق او يعرفك الباسورد بتاع الواي فاي. مشكلة التطبيق بقى ان هو مش موجود في كل حتة في العالم، يعني التطبيق ده مش شغال في كل البلاد الا لو انت فتحت ال VPN. تاني حاجة، التطبيق ده بيتضمن اعلانات وبيطلب منك الاشتراك، وبيطلب منك الاشتراك ان انت تشترك في التطبيق او تشتريه. ده الغرض من التطبيق وده فايدة التطبيق، وده يعتبر أبسط شرح للتطبيق بالنسبة للمميزات والعيوب. لو عجبك شرح التطبيق يا ريت تدوس لايك للفيديو. لو عايز شرح لتطبيق معين يا ريت تسيب لي في الكومنت. لو شفت ميزة أو عيب للتطبيق في أي تحديث من التحديثات القادمة اكتبها في تعليقات الفيديو. وشكرا، سلام عليكم.